يوم جديد ويوم سعيد على كل محب اسكندرية على قناتكم مصايف وشواطئ اسكندرية. مع صدرة هنتابع مع بعض آخر التطورات لمشروع مترو اسكندرية الجديد. امبارح سمعنا عن إزالة وهدم كوبري المنظرة اللي هو هيكون ابتداء من يوم 14 واحد اللي هو النهاردة يوم الثلاث لغاية يوم 14 4، يعني بالظبط. إعادة تطوير ميدان المنظرة هيستغرق 3 شهور من أول النهاردة. طبعا زي ما حضراتكم شايفين دي اليافطة اللي حطيتها المحافظة علشان تنبه الناس ان خلاص النهاردة بإذن الله هيبدأ أعمال الهدم والإزالة للكوبري. طبعا احنا شايفين من خلال الكاميرا أعمدة أو مسار أعمدة المترو اللي خلصت من أول أبو قير لتصل للمعمورة للمنتزه مرورا بالمنظرة وكمان ميامي سيدي بشر فيكتوريا. هنتابع مع بعض من خلال القناة آخر التطورات لمشروع مترو اسكندرية وكمان مشروع توسعة كورنيش اسكندرية. الكوبري لسه زي ما هو، جسمه ما زال موجود لغاية الآن. سألنا المسؤولين يا ترى الكوبري ده هينهد النهارده بكره بعده، قالوا لسه شويه تقريبا في خلال اسبوع. احنا دلوقتي بنحاول ان احنا نعمل طريق بديل للعربات اللي حضراتكم شايفينها علشان خاطر لما نيجي نهد الكوبري يكون بعيد الطريق جاهز ومتسفلت وبعيد تماما عن اعمال الهدم. إعادة تطوير ميدان المنظرة هيكون حاجة جميلة جدا، منظر حضاري رائع لمنطقة المنظرة في اسكندرية. مجهود رائع لمحافظ اسكندرية بنشكره عليه. طبعا زي ما حضراتكم شايفين اليافطة هي مكتوب عليها من يوم 14 اللي هو النهاردة لغاية يوم 14 واحد لغاية يوم 14 4. هندخل مع بعض بقى كده للجهة المقابلة علشان نشوف أعمال الإزالة بالتفصيل. طبعا حضراتكم عارفين كوبري المنظرة كان ليه مشاكل كبيرة جدا مع العربات الكبيرة، كانت بتتحشر جوه الكوبري وكان بيبقى فيه مشاكل وازدحام مروري كبير جدا في المنطقة ديت بسبب الشاحنات الكبيرة اللي كانت بتدخل تحت الكوبري وتنحشر جوه، وكان طبعا بيبقى فيه ازدحام مروري كبير جدا في المنطقة ديت. طبعا مع السوق زي ما حضراتكم عارفين المنطقة ديت منطقة شعبية فيها أسواق عشوائية كبيرة جدا. زي ما حضراتكم شايفين العمل على قدم وساق في مشروع إزالة كوبري المنظرة. ده الطريق البديل لطريق كوبري المنظرة. كل ده هيتشال خالص كده ويتعمل طريق علشان العربيات تمشي فيه من الجهة اليمين والجهة اليسار. العربيات اللي جاية من جمال عبد الناصر وجاية من الكورنيش كلها هتدخل من الطريق ده اللي قدام حضراتكم ده. طبعا ظهور الأعمدة شيء مفرح جدا لينا بالنسبة لينا احنا كاسكندرانية، وكمان هتسهل على الناس اللي جايين المصطفين اللي عايزين يتنقلوا بسهولة للمصايف والاستمتاع باسكندرية وكمان الاستمتاع بكل مناطق اسكندرية. تنسوش بقى تدعموني باللايك وترفعوا لي الفيديو بالتعليق. طبعا زي ما حضراتكم شايفين إزالة التبة العلوية لكوبري المنظرة. سألنا المسؤولين عن إزالة الكوبري هتكون في خلال قد إيه، قالوا لنا احنا دلوقتي بنوفر الطريق البديل الاول علشان خاطر لما نهد الكوبري ما فيش طرق تانية بديلة للطريق اللي جاي من جمال عبد الناصر والكورنيش، فعشان كده لازم نوفر الطريق البديل للمشروع. وفي خلال ان شاء الله اسبوع هنقوم بهدم كوبري المنظرة.
هنتابع مع بعض بإذن الله آخر التطورات للمشروع مترو اسكندرية. زي ما قلت لحضراتكم ده المكان اللي فيه الحفر ده هو المكان البديل لكوبري المنظرة أو الطريق البديل للعربات. لسه جسم الكوبري مازال موجود لغاية الآن، قدامه شوية على ما يقوم بأعمال الهدم فيه. وده عن كوبري المنظرة، وأهلا بإعادة تطوير ميدان المنظرة. طبعا كل الشجر اللي حضراتكم شايفينه ده بيتشال. الجهة برضو المقابلة كل الشجر اللي كان موجود كله تم قطع الأشجار بالكامل. مشروع ضخم، مشروع كبير جدا، مشروع مفيد لكل أهل اسكندرية. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الأعمدة ظهرت بوضوح معانا اهيت، شكلها جميل جدا. المترو هيكون من أعلى، وطبعا المكان اللي هيتزال فيه الكوبري ده بإذن الله برضو هيتعمل فيه أعمدة لمترو اسكندرية. اسيبكم بقى مع ازالة كوبري المنظرة، وما تنسوش تدعموني بالاشتراك في القناة لو اول مرة حضرتك تشرفني، علشان خاطر نتابع مع بعض اخر التطورات لكل مشاريع اسكندرية الجديدة وكل اعمال التطوير اللي بتحصل في اسكندرية.